بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح أعلمك كيف تفحص كمبيوترك من الثغرات. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. للناس البسطاء اللي ما يعرفون بالبرمجة واختبار الاختراق، شيء بسيط جدا كالآتي: أنه أول شيء لازم تنصب الكاسبر سكاي النسخة الأصلية، يعني كيف تشتريها خاصة وتتفعل مدة سنة كاملة من الانترنت، أو تشتريها من الأسواق ويعطيك بيها كي خاص ويتفعل كامل. هاي واحدة. اثنين، طبعا الفرق بين كاسبر سكاي العادي اللي هو الفري والكاسبر سكاي المدعم من قبل الشركة، طبعا انه يكون اسرع. هاي واحدة. اثنين، تجي هنا على المورتو، اكو فقرة اسمها vulnerability scan الخاصة بفحص الثغرات. دوس بعدين تسوي سكان بالكامل، راح يفحص لك شكو برامج شكو تطبيقات بها ثغرات. طبعا انا فحصت كامل وطلعت لي النتيجة كالآتي: هنا أنا عندي 2 ابلكيشن، 2 و6 ان اوبريتنج سيستم. طبعا الاثنين ندوسها، راح تلاحظ اول شيء الوينرار. طبعا الوينرار هنا أنا لو تلاحظ هذا بيه ثغرة. زين، كيف نعالجها؟ طبعا انت اي ثغرة او برنامج بس مجرد انه تنقر عليه وتدوس التايلز، راح يعطيك التقرير الكامل من الشركة الخاصة بالكاسبر سكاي. تابع، لاحظ التقرير الكامل، ديكيتد ديت يعني تاريخ الإصدار، إنه اللي اشتهرت به الثغرة يوم 2/5/2019. هذا الديسكريبشن الخاص. الافكتد هذا يكون نوعه طبعا 5 إلى 70. السوليوشن الحل. زين، كيف اعالجها؟ العلاج مجرد هو يكتب لك السوليوشن الحل مالتها، انه تسوي ابديت لاست فيرجن، تنقر عليها، يعطيك الرابط طبعا بالكامل. راح تنزل اخر اصدار حسب الويندوز مالتك شنو 64 او 32. اللي ما يعرف شنو النظام 64 32 تابع الدورة الخاصة بالاي سي دي ال بالوصف. انواع اللغات اللي يقدر ينصبها، وهنا تقدر تنصب العربية كيفك، هنا تقدر تنصب العربية. انا منزلها. قبل ما انصبها لازم اول شيء اشيل الورار القديم. تروح على كنترول بانل، انا نستو، تنزل هذا الورار القديم طبعا 5.40، تسوي له انا نستو، يس، تمام، انحذف. عاد اجي انصب هاي النسخة انا منزلها، يس، انستول، تمام، اوكي. الان انحلت المشكلة الاولى، والمشكلة الثانية ايضا نفس الحالة. طبعا لو تلاحظ تقرأ تكملة اللي يريدون يقرون مثلا ذولا البرمجة او غيرها، يريدون يقرون انه شلون الثغرات هذني، شوف اللي اكتشفن لحد 5 7 8، وتقدر تدخل هنا وراح تقرأ الوصف بالثغرات الخاصة باختراقك. طبعا هاي واحدة. على المرار تجي على الآخر نفس الحالة. أنا منصب الأندرويد، الجافا هم بي ثغرة نفس الحالة. هذا اكتشفت يوم 10/15 15/10 العفو 2019. طبعا ثغرة جدا هاي، يعني خطرة، وهاي شارح لك بالكامل. فيقول لك السوليوشن ابديت لاست فيرجن، فتضغط هنا داونلود جافا، وايضا نفس الحالة ايضا تنزلها، وهكذا. عاد تنزل لاست فيرجن. احنا هذا الويندوز انستول هذا.
بعد ما تنزلهن وتكمل، طبعا تعالج كل الثغرات، نرجع لورا وتعالج ايضا البقية هذني. بعد ما تنزل وتكمل سوي سكان اخر وراح تلاحظ هل يوجد ثغرات اخرى او لا. اللي يريد يتابع الدورات الخاصة بالحماية واختبار الاختراق او دورات ICT او البرمجة السي موجودة اسفل الفيديو. تحياتي لكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.